السلام عليكم، عاملين ايه؟ مساء الفل والورد عليكم. صلوا على رسول الله. وتعالوا نعمل النهارده وصفه الهنود كلهم بيحبوها قوي، واحنا كمان يا شعب مصر بنحبها قوي. تعالوا نعمل النهارده وصفه بسيطه بمنتهى السهوله كده. ربع كيلو عدس وغسلناه وخليناه زي الفل، ومعاه كمان طماطمايه كبيره او طماطمتين مقطعين، وبصلايه وسط. انا كان عندي قوارم قطعته شويه صغيرين وشويه جزر كده عليهم، وملينا الحله ميه ومعلقه الملح، وهنطلع بيهم على النار يغلوا لغايه ما يستووا. ومعاهم كده مكعب مرقه زي الفل. وهو كده بيغلي ما تنسيش تحطيلي اشتراك ولايك. ويلا بينا. برد وهدى شويه، مش سخن قوي يعني. وابتديت احطه في الخلاط، وهبتدي اضربه ضربة محترمة كده علشان يبقى معانا تمام التمام. خلاص، ما شاء الله عمل لي كمية كبيرة جدا، مع انه ربع كيلو عدس. انا مش هضرب على كده، هزوده مية، لان طبعا كل لما بيقعد بيتقل معاكي. يعني هو سخن هتلاقيه ناعم كده وسايح. شايفه عامل ازاي؟ ما تحاوليش هنا تقليه، لا بالعكس. خلصنا الكمية وجبت معلقة زبدة او سمنة او زيت. هنا جبت معلقة زبدة وعليها شوية زيت كده صغيرين، ومعلقة توم مفرومة كبيرة، وهبتدي احمصها تحميصة محترمة كده. ويا سلام بقى لو عندك شوية كزبرة او شوية سمسم. طلعت هنا بالخليط فوق، وابتديت اخليه يغلي غلوتين. وبعد ما غلى غلوتين حطيت له شوية فلفل وشوية كمون، بس كده، مفيش اكتر من كده. وطبعا ذوقي ملحه كويس، لو محتاج ملح حطيله على ما اظن. هو انا كده حطيت معلقة كبيرة ممسوحة كمان، بس كده. حمصنا التومة وهو على النار. بصي تسمعي صوت الطشة، الله. قلبناه وبعد كده هنغرفه. وحمصنا معاه عيش وقطعنا معاه بصل وترشي. عندك طماطم، عندك خيار مخلل، بص اي حاجة. بس هو بصراحة لذيذ لذيذ لذيذ. نجيب طبق كده بقى محترم ونبتدي نغرفه، ونرص حواليه العيش الحامص بتاعنا اللي حمصناه في الفرن. بجد روعة روعة روعة، خطير. مفيش اجمل من كده ولا احلى من كده. نفضي بقى شوية الترشي بتاعنا الحلوين دول. تمام كده، ونبتدي نروح نحضر الاكل بتاعنا مع شوية. لو عندك يا سلام، لو عندك شوية بتنجان عرايس كده محشي تومة بالطماطم والحباش، حاجة روعة بجد. أكلة روعة. تنسيش لايك شير. اشوفكم في احسن حال، وباي باي. واشوفكم فيديو جديد يا احلى مشاهدين. باي باي.